بدي افرجيكم فيديو اكيد اكتريتكم نفسكم انكم تشوفوه. في ناس منكم بيحكي انه الحيوانات كيف بتشوف بعيونها. هلا رح اعرض لكم هذا الفيديو عشان تشوفوا الحيوانات كيف بتشوف بعيونها.